شو وضعها هي بارموني؟ والله ما فهمت انا ليش هيك كل العالم عم تقولها. هي بارمني غنية عاملين عليها لقطات من تيك توك. اهلين. حبيبي مستنقع والله. الزناخة. ايه مش جماعة التيك توك هدول بارمني. هلا لما يكون في YouTuber مثلا، كان هو، هي لها اسم تيك توك، ما TikToker، شو اسمهم هن؟ يعني تيك توك. ايه هدول TikToker هيك يحكوا إيه. عن حالهم. طيب هدول لما بيصادفهم حدا وبيقول لهم انه يعني مع الايام انت بشو شهرت، شو بيقول لهم؟ كنت ارقص على التيك توك وهز خصري. شو بيقول لهم؟ والله عن جد عن جد شو بيقول لهم؟ يقول لهم هيك تيك اذا توك. شي يوم مثلا استضافوه هو واهله هيك بشي قناة تلفزيونية وقالوا له انت شلون انشهرت؟ شو بده يجاوب؟ شوف ربنا هلا الله. انا اسالني شوف، هذا السؤال مثلا بجاوب عليه، بقول لك انا gamer، كنت العب العاب ثانية، اجت PUBG Mobile لعبتها وانشهرت من خلالها، اجتني شعبية بيقولوا لك عليها. انا blogger. شو blogger يعني؟ هن معتبرين حالهم blogger. user. شهروا. ايه زيوبر هذا ستوكر. هيك هلا. في squad نزل معنا. ايه ايه بس ما معه سلاح هذا. ها يمين يمين، هي واحد هان. اثنين. يمين ولا يسار؟ squad كامل معنا. لا لا. إيه معناتها يمين يسار ويسار يسار في كامل. إيه معناتها حاجي معك دقيقة خلينا نلعب سوا. راحوا على الحاويات اليمين هانا صاروا. okay. وفي واحد لسه هون ورا الهنجر. okay. كل ال shotgun ات الدنيا رح تطلع لي اليوم. معك سلاح ولا اعطيك؟ معي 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 shotgun. okay. لا امسك ال UMP وراي. هات هات يا عين عليك. يمينك ها؟ هون. okay okay خليه يجي على الهنجار، هو بده يجي على الهنجار. اوه صاروا بال اوعك وراك. بطل معي، اعطيني طلق shotgun. تعالون كنو لا عم في عم شي عم شي عم شي. ضربت طلقة. اسمع في واحد لابس اسود ورانا، انتبه منه. صار قدامي بس خلني اخذ سلاح. في واحد عندي ها حبيبي. اخذ سلاح واجيك بس. شو الوضع عندك؟ قدامي هو. يلا دقيقة. اوف لا الطلقة مثل ما هي. وينه؟ قدامي قدامي، دير بالك. يمين، واحد لف يمين. العب راحتي؟ ايه خذ راحتك. اللي وراك اجا، ها اجا. ضل هذا. سعد دينك شو وحش. يا وحش سعد دينك يا شو وحش. اسطورة يا اوتلو. لوبي لوبي بيروت. نادوا على اسمك؟ لا لا معلم، بس اكل طلقة مثل ما هي هذا، تخيل. ال shotgun كيف ما وقع ما بعرف. يلك ما معه طلق محظوظ. بس اعطيني اياهم كلهم headshot باشا. ليش ما بدك تلعب؟ خدها خدها ال M4. ما خلص هاي تمام. والله يمكن ما انحسبت طلقتك سامي. معقولة؟ ايه ايه ما انحسبت، مستحيل. اخذ منك كان كثير وقع. damage يا شو اسمه؟ اوتلو؟ لا لا، اول واحد والثاني ما اخذوا كثير. الثالث ظليت اضربه headshot اخر واحد، لانه كان معي اخر 10 طلقات فركزت على ال headshot. بدك هيلة؟ لا لا معي معبي دمي. معك. شو وضعه هذا زيكو؟ ليه ما في غير عم يشيل بالعالم؟ يا من وقت ما نزل. ماني منتبه والله انا. هو من فوق الثلجي. انتوا الهكرات بتفهموا مع بعض. جاهز؟ يا مكرينا يا اوتلو. لم هي M7 شو وضعنا ناخذها؟ لا هي مو M7. خذ ال level 3 بدك؟ شو هو؟ خذ ال level 3. اي والله يا ريت. هاي. عندي ها. دقيقة. يلا بجيك. في flare مضروب. وين؟ معك flare؟ لا على 105 بس بعيد. اسمع هي الخوذة هون. okay خليني اجيب البقي وارجع لك. يلا يلا. اذا بدك vest level 2 هي في واحد هون جديد. Enemies ahead. معي معي. عمك الاوتلو عمل لهم برمنه. لا اله الا الله. شو يعني برمني؟ عيب؟ برمني يعني انك اسطورة. جد هاي معناها؟ ايه هي معناها. اوتلو ما عندك تيك توك انت؟ لا لا بس كثير كثير ينزلوا لي على التيك توك. انت ما عندك تيك توك؟ لا ما عندي والله. زوجتك ابنتي على سنة الله ورسوله. امسك. هاي هاي هاي. زيكو زيكو صار معه 12 kill. معلم انا برايي اعملها هيك. لا هيك نعطون هيك وهيك خلاص. يلا لقت. انتبه خلنا شركة تشيك تشيك بال او خلص يجي ال zone ما راح نلحق. شفتوا منيح ما ضربت لهال first aid، ما معي غيرها. خليت الابره هي تعبي لي دمي. والله لقيت معلم. هاي السيارة، السيارة قدامي، السيارة yep صف صف yep yep. اصبر ما في غير لاعب. ها جاسم. شمال. ها عندي. بنت معلم. هي drop drop. يلا يلا روح بهذا الاتجاه. أمامنا عدو. بس معقول هاي لحالها knock؟ لانه هتسوق هتسوق، خليني اسوق عشان انت تقدر تضرب. وين؟ هيك. امامنا عدو. عليك وين عليك وين؟ امامنا عدو. هي هي. يلا شلون ما انجابت معي وهي بالسيارة بال M24؟ جيب ماهركم معكم. لك الله يعينه الزلمة هلا بيكون نايم شي. صناع المحتوى على التيك توك اليوم بس مع هيك. حبيبي يا احمد. ليك انضرب flare. ها كمان. ها ايه ضرب flare. بكيس يسعد دينك يا زلمة. معناتها بلاها ال M24. معك scope عالي؟ خذ هي 4. يلا باشا يلا يلا روح. يلا. ليك بهذا الاتجاه هي. امامنا عدو. اتوقع بال mark. هو بنلحقه بنلحقه. ويا شوفير دوس دوس، الله يبعث لك عروس بيضة شقرة من طرطوس، ما بتاكل الا مكدوس. ما عندكم هيك شيء بالاردن انتو؟ قلت له انا يا شوفير دوس دوس الله يبعث لك عروس، بس هاي التكملة جديد اسمعها اول مرة. بس بيضة شقرة من طرطوس ما بتاكل الا مكدوس. هسه هسه في لك مال. طرطوس منطقة بسوريا. ايه. لا تسألني إذا بناتها حلوين ولا هيك، أنا ما بعرف والله الصراحة، أنا موضوع البنات ما باخذ وبعطي فيه لأنه عيب. أيوة. عيب أكيد. ما زلمة أخلاقي عالي الله يرضى عليك. يعني الله وكيلك بيفصل عني غرفتين بيني وبين الموت يعني. غرفتين وصالة. وين ضاربينه انتم بهال flare؟ هذا يعني بالاتجاه اللي انا ماشي عليه لازم يكون. لانه حاطط mark انا انه بهالاتجاه، فاهم؟ ايوه. لازم يكون بالاتجاه اللي انا ماشي عليه. قول يا رب. هو اليك يسار فعلا هيك. وين؟ ايه دغري دغري دغري. دغري؟ هو؟ وقف عندك، شو رايك؟ دقيقة. يب. هاي لسه. لازم نمشي لل ridge هاي. بلاها السيارة، شو رأيك؟ بلاها يلا. بلاها بلاها. بس open كثير. لا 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 ما كثير لا. okay. يعني شو نظام لعبك كرمال الله اللي والله شكلهم رايحين. لا لا هو بالبيت، وين رايحين؟ معقول؟ اوه بالبيت اللي عنده. ايه ايه راح اسلخ nade دقيقة. لا لا ما بدي. سلخت. إيه طيب بالغرفة اللي جوا فيني. nade شالته؟ يا عم nade جنبه، خد معلم. nade جنبه، خد خد الأم، انا بلعب M4. يلا. يا عين على البكيسيات. double بكيسي حبيبي والله. ما اخذت الأم؟ توقعت يكون تحت. لا لا خذيته. تاخذه؟ لا لا لا. غير انك اسطورة بالأم يا اوتلو. يا عمري. ضاعينه أم وبكيسي طالع له بال drop، قديش محظوظ هالبني ادم. احلى شيء. اوتلو مزبوط انت مفعل ها؟ عندك رادار؟ بس وين حاطط الشاشة؟ رادار خفيف، فاهم شلون يعني؟ اوتلو تبند لك شي مرة حساب انت؟ تبند اسبوع ورجع. اسبوع عادي. ايه في سيارة لك هون. امامنا عدو. وروح كمل علي، قال لك معي BKC. من التحالف. كمل دغري، هن اجوا على ال drop ليك، انت اذا بتوقف هون كثير منيح. امامنا عدو. يلا. عالتلي عالتلي هون هون. امامنا عدو. ايوه بس. دقيقة دقيقة. يلا روح. لوز لوز، هي السيارة هي السيارة. في شيء. اوف اوف اوف، واحد ورا ال drop، انتبه. دينك شو وحش. متهيل انا. يا زلمة الاتراك والله يعني اليوم سوى حركة انصدمت منها. يفوت جوا الباص، شفت الجسر، الجسر اللي هون، إيه. هون اللي بال map، ما في اخر الجسر باص وانت جاي من المطار. إيه. بيفتح سموك بفوت بقلب الباص. عن مخهم اوسخ لعبهم. وهون دقيقة، هون بالضبط، شايف هون؟ وين؟ هون بالنص. إيه؟ في زي ايه مزبوط قناة كمان. فضائية إيه فوق. إيه إيه. يطلع فوقها وفوق الجسر شو يعمل المعلم؟ يضربوا طاوة عشان هو الثاني يطلع فوق الجسر. تفضل. لا صايرين على كيفك. خلني اعبي بس. اخترعوا. عبي عبي اللي بدك يابا. بس كيف ضل واحد عند ال drop يا زلمة؟ مش عارف، حتى انا انصدمت، بس تعرف شو شكلهم سمعونا فهم استعجلوا بدهم يروحوا. صاحبهم قال لهم لا وقفوا انا لحالي، فاهم شلون؟ هذا اللي صار. وقفوا. مستحيل سمعوكم. لا لا بيكون نزل هداك قال له لسه ما اخذتني شيء، وقف بده يجيبه كان. ايه لا مستحيل يكونوا سمعوكم، وقفتوا بعيد كثير. يا عم هذا اللي نزل اللي تأخر عند ال drop بيكون هلا كل ال squad طلعوه اصلا من اللوبي. قلنا لك اطلع يا جحش. كله لان صلاة. ايه روح روح على بناية school، في سيارة روح. هي في سيارة. ليش هيك منقلش العالم اللي فيها؟ يلا عود لعبتنا. ايه بكيسيات، ان شاء الله ما اوقع انا يا رب. بس خلينا نسلخ. واحد ورا. فدينا. GG. ما عذبونا هدول. لقت ها دقيقة. يلا يلا. بقي. روح يلا يلا. عبي ال PKS يا معلم دقيقة. انتبه. راح الف لهم من ورا. GG. يا اسطورة انت. الدين يا زلمة شو ها؟ معلم انا قلت اذا بدي اشيل ال PKS بدي اعشقه خلص بده يقومه وهيك هيك، رغم انه انا صرت عنده كان هداك قايم. ها تخيل لحقه. يلا يا عمري. سيارة. يلا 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 جيب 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 السيارة ابوه. هذا بال روح. إيه. هون بالضبط. بس غريبة ضربوا out zone ها، او ضربوا متأخر، ضربوا قبل نهاية ال zone. هون بالضبط ال flare. على البيوت، على البيوت. يلا انت روح على هذا البيت، بش بش على هذا البيت. أمامنا عدو. دقيقة بس. لا بالبيت اللي بعده هو ضاربه. يلا معلش خلينا ننزل. معقولة؟ ايه ايه. على البيت اللي بعده. ايه قلت له؟ يا. بس ما في صوت هون. وريني. اوه سيارة، سيارة نزلت لهم مثل ما حكيت. بس وين راح؟ وين؟ فوق فوق هو تلاقيه بالبيت. طيب دقيقة خليني اطلع عن الطعم. يلا نروح. يلا. ما في. بالبرج معناتها. لا يا عم ما في حدا. تحت. يا. نيد؟ انا سلختهم. وين هن مبينين؟ لا لا. رو باشرو معناتها. معلم مروا لعند squad، قرب منهم وخلينا ننزل معنا بكيسيات. لولون surprise. يلا اوتلو. ايه ايه لا ليش ليش كمل؟ بهاي يلا. ايه ايه عين بس نشوف squad بنقرب منهم بننزل بالبكيسيات. تمام؟ يلا. رورو باشينكي شو رايك؟ يلا قول يا رب. يلا يا رب. يا عم تجي دبابة ينزل منها ابن سوريا واوتلو بيكسيات. إيه شو عامل لربه هذا حتى بعت له هالبعتة؟ شو عامل انت يا زلمة؟ انت شو هالغضب اللي مرتكبه بحياتك؟ لحتى تجيك دبابة فيها اوتلو ابن سوريا ومعهم بيكسيات. تميم spectate. روح باشا روح. ليش هيك عم تروح اوتلو؟ هي صعب تمشي. ايه انا اقول لك دائما عملوهم معي الاتراك، ظلوا بال garage building اللي هون، وبس تقرب سيارة يطلعوا، فاهم شلون؟ فالمشكلة ما معنا سيارة سريعة، عشان هيك عملت هيك. تنفجر يمكن هي وما بتوصل. إذا هاي رشوا عليها تنفجر أربعة؟ بسرعة. تنفجر بسرعة. يمكن هذا البيت اللي على اليمين اللي لحاله الازرق. نخش بنص بوشنكي. معقولة؟ في في سيارة والله سيارة. بس شكلها مبدلة. كيف بدمجونا من قلبها؟ بنتدمج اذا ضربوا على الازاز؟ لا لا احنا ما نتدمج، السيارة تنفجر هناك ايه بسرعة. سيارة، فاهم؟ سيارة ليك قدامنا، كمل. وين؟ كمل كمل دغري. أمامنا عدو. يمكن نزلت على البيوت التحت. ها اول ما نزلوها كانوا يتدمجوا اللاعبين من جوا. لك مرة اخذناها ورحنا على البيت بوشنكي يا زلمة وبخوشونا الله وكيلك. كان glitch بيقري. يمكن نزلوا على البيوت. ها اوتلو. هيدي شيء ايه ايه ليك، كان ايه ايه بيوت، في بيوت drop اليمين. فوق. بيوت اليمين، أمامنا بيوت اليمين. عدو. ايه ايه اليمين. okay اصبر خلني اخذ متاكد بالبيوت اليمين صح؟ ايه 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 ليك. طيب. شايفهم بالبيت. ايه خلني اخذ الصخرة اللي فوق. لا لا معلم، انت شو رايك تروح هيك، خليه يرموا علينا ونبش. يلا يلا روح، روح على البيت اليسار، روح هداك الازرق. ايه راح ننبعر. جاهز؟ يلا يلا. لا اوتلو. يا الله، واحد. ارجع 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 ارجع. بالارض. كل انت وين؟ يا لا لا وحش. ما لحقتها. كفو، كفو. عادي عادي، كفو عليك. يسعد دينك. كفو والله كفو. يا حرام الله. لو سامر طاقوا ال nade كانوا راحوا الاربعة. هسا شفت مكانك سامر؟ ايوه هيك هيك كان ببطح لي هيك اول ما دخلت رش. صار يرمي هيك ما؟ ايوه ايوه. عرفت وين ال BKC تبعك انت؟ double BKC؟ ما في هلا شو solid squad صرت. ما في كثير عالم والله، الأوم احسن. اسمع. بتعرف؟ اسمع، كان في كان في squad يضرب من هون، بس إيه، دخلنا إيه، إيه. عليهم fight. أوم وينه؟ هيك. case مع double أوم. بعدهم أنا شو، بالبيوت هدول؟ ليش طلعت انا؟ شفتهم ملتهين فيك، قلت خلني اطلع. اصرخ فيهم. يا عمري اوتلو. بس الحظ، طلع واحد مستنيني بالمرصاد. انا اضرب على واحد وواحد يضربني، اضرب على واحد وواحد يضربني. انتبه ترى بالبيوت اللي ورا شكلهم تحركوا. شمالك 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 سامر سامر open. شمالك. open. ايه ايه yep yep. يا وحش. معلمي هذا بده قطعة أوم. العب معه. دخل صعب. البيت. كفو عليه. يسعد دينك تركي يا فنان. انا عم بدل يا الله. واحد بعيد سامر. هيك تحاصرت انا خلص. لا easy. كفو عليك، كفو صبته عليك. صبته بالام. كفو عليك. سدينا. ولك لك. تبلع.